الرحمن الرحيم. يا أمة محمد، يا شباب أمة محمد، دير الزور تستغيث، الأطفال يستغيثون. 10 حتى من الأطفال من 3 ساعات لم نستطيع إخراجهم، قربان الموت، قربان الأسد، تحت ظلال واحد مدينة دير الزور. وين النخوة؟ وين الأمة؟ وين الإسلام؟ إحنا بنات أمة محمد، نساء أمة محمد تستغيث، بنات أمة محمد تستغيث. وينكم يا أهل النخوة؟ وينكم يا أهل القرى؟ يا شباب أمة محمد بكل مكان، نحن نستغيث يا الله، نحن نستغيث، فهل لنا من مغيث؟ لا تردون على الحكام العرب، كلهم خونة، كلهم باعونا. احنا بنات أمة محمد، أعراب بنات أمة محمد يستغيثون. يا غياث المستغيثين أغثنا يا الله. بآليات بسيطة ما قدرنا ننقذ 10 أطفال تحت الأمطار، ما قدرنا ننقذ. شوفوا كل هالشباب، نخيرة ما في عندنا شباب، بس نريد ناس تعيننا، نريد مال، نريد سلاح، نريد معونات تكفي بيتهم استحوا على حالكم، استحوا على شرابكم يا حكام العرب. بنات أمة محمد تترك أعراضهم، حسبنا الله ونعم الوكيل. تنحر النساء والأطفال بالشوارع، ينحرون الشباب بالشوارع. الشيعة أجوا، الحرس الثوري أجا على الدار. وينكم يا أهل القرى؟ يا قاعدين تخمنون الأمسحة، وينكم؟ أمن تبعثونا الإصلاح، أمن شكون تستنون؟ تشوفون مجردات بالشوارع، لا تشوفون بيتكون أعراضنا الأمن. لا متابعة سكوت، حرام عليكم. قتلى بالمئات والجرحى بالمئات، وما في كادر طبي. والله العظيم يا أطباء دير الزور راح تتحاسبون، أقسم بالله راح تتحاسبون. والله العظيم راح نعلقكم قبل ما صاروا أزلامه، أقسم بالله العظيم أسماءكم مسجلة والتاريخ سجل، والكل يشهد عليكم. حسبي الله ونعم الوكيل عليكم، حسبي الله ونعم الوكيل عليكم يا حكام